السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هذا البيج أتمنى تنضمون إليه، المهندس للحلول وصيانة الغسالات الأوتوماتيك. سووا إعجاب بالصفحة وشاركوا بها مواضيع مهمة وتفيدكم خاصة للفنيين وشغلات جدد، وبه رابط القناة مالت اليوتيوب وإن شاء الله تنال رضاكم. هاي هواي ناشر عنه فيديوهات وحلول ومشاكل وعطلات، بيج متنوع، وتقدر تكتب سؤالك بأول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم علي صالح مهدي من ورشة المهندس. اليوم جيناكم بفيديو جديد. اليوم عندنا غسالة نوع أرجلك، حجم 7 كيلو. اليوم نريد نسوي له تيست مود او فرمته. هاي كتابتها كلها تركي بدون لا انجليزي ولا عربي. هذا الموديل موديل 7103 HE، هذا الموديل. وهاي بيها ميزة هاي الغسالة، يعني هسه انا حاطها في وضع التجفيف، غسالة في وضع التجفيف. إذا طفيناها وشغلناها لازم تكمل برنامجها. حطها في وضع الغسيل لازم تكمل برنامجها، يعني إذا دست البرنامج وبعدين تريد تلغي لازم تسوي التيست مود إلها على مود تصفر من جديد، أو تخليها تكمل البرنامج إلا إذا تريد تغير غير برنامج. يعني إذا غيرت ساعة تجفيف وتقول له عاد أطفيها وأخليها تغسل وتشطف وتجفف، ماكو إلا يخلص عندك الجفاف، الوقت مالته يخلص تنطفي الا تقدر تغير برنامج. غير هاي الطريقه ماكو. هسه شو نسوي وياكم؟ باعوا هسه باعوا للرقم 8 دقائق، هو كان 12، انا حاطه فيه بس التجفيف، حاطه على 12. هسه من راح اطفيها؟ باعوا طفيت. هسه من اريد اشغلها باو، هسه البكره اريد افرغ على اي برنامج، ما اريد اخليها على هذا البرنامج ابو 12 دقيقه، خليتها على الفوق. هسه من اجي اريد اشغلها باو، ماخذه البرنامج هذا الجوه التجفيف فقط. باو على الشاشه هذا الباور 12 دقيقه راح يعطيني. شوف بس ادوس ستار تجفف اي برنامج ما تاخذ. باو شوف قامت تفتر تريد تجفف. هاي الحالة شو نسوي لها؟ يعني إذا أم البيت اشتبهت أخذت برنامج من ذن البرامج وطتها ستار واشتبهت وتريد ترجع على غير برنامج، لو تاني خلص البرنامج وتدق لها موسيقى وتنطفي الغسالة، أو تسوي لها تيست مود أو فرمته. التيست مود شلون؟ تحط البكرة على هذا على الكتابة التركي، أنا ما أعرف أقرأ تركي صراحة، يعني الضبط بالنص. دقمة الستار الظل ضاغطها مع دقمة الباور. انا راح اضغط الباور، ضغطت الباور باو الشاشة ايش راح تطلع بيها؟ شيل ايدك. كل ضغطة ستار راح يسوي لك عملية باور. ضغطنا ضغطة ستار، شوف الشاشة قامت توجه وتطفي. تضغط ستار راح يفتر عندك الماطور الغسيل، تظل تختبرها. كل ضغطة ستار تختبرها. هسه احنا مو هاي فكرتنا. شوف جست الستار افترت على اليمين، هسه على اليسار. ضغطة ستار يفتح الصمام. على كل هسه احنا شو نسوي؟ نطفيها. شوف هسه بنطفيها وراح نشغلها باور.
رجعت الشاشة طبيعية. شوف هسه أي برنامج تقدر تختاره اللي يعجبك، أي برنامج تقدر تاخذه، تختار البرنامج اللي يعجبك بس اضغط ستار هي تكمل. بينما إذا ضغطت ستار وبعدين تريد تغير لو يخلص البرنامج لو تسوي له عملية الفرمتة. الفرمتة قلنا تفر هذه نعيد نحطها على هذا المباشر، الغسالة تطفيها والبكرة على النص، تضغط ستار مشي لإيدك زائد الباور، راح تطلع لك ساعة باوع عليها، باع الساعة راح تطلع لك 15. شيل ايدك من الله، هاي انتهت. راح الشاشة توجه وتطفي. كل ما تضغط ستار تختبر لك حاجة بيها، كل ما تضغط حاجة تختبر لك بيها. هو هذا كان درسنا وياكم فرمته او دخول التيست مود لغسالة الارجليك. هاي هواي ناس جابوا لي اياها وصاحبها صار له 4 سنين يقول ماكو، اذا اعطيتها برنامج لو اكمله لو ما اقدر اغيره، محتار. انطيناه هاي الطريقة وما يصير له غير هاي الطريقة. غسالة ارجليك جانبية حجم 7 كيلو. واذا كيفية التعليم مالتها اختار اي برنامج من ذني وزائد ستار هي تغسل وتشطف. هذا عندك بس التجفيف، اكو بين شطف تقدر تترجمهن بالمترجم بالتركي ويعطيك كل وحده شنو شغلها مع ضغط زر الستار. غسالة ما بيها شيء. وان شاء الله هذا الفيديو افادكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.